J'adore. تي معليش نسقسيك، تي شوشيتا؟ Oui، عرفتي. Coucou، سلام البنات، واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في قناتي ومرحبا بكم فيديو جديدة معايا. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم، حبيت نشكركم بالبزاف على اخر فيديو حطيته معكم هنايا في قناتي جديده. يعني جاني واحد الدعم، واحد les commentaires، واحد الرسائل، ما شاء الله. يعني تعليقاتكم ورسائلكم تدل على تربيتكم، واحد الظرافه، واحد الهضره، واحد ما شاء الله، ما شاء الله عليكم، خموس خموس خموس. يعني صراحة الانستغرام واليوتيوب عطاني بزاف اصدقاء في هاد الدنيا، وعطاني بزاف خواتات، وليت نقصر معكم في les messages، surtout في الانستغرام، parce que كاين وين نبعثوا les messages. ومن هذا المنبر حبيت نقول لكم البنات، كي تسحقوا حاجة ولا حبيتوا تسقسوا على اي حاجه، بعثوا لي في الانستغرام اللي نخليه لكم غير هنا، parce que راني répondi على les messages تاعكم. اي حاجة تسحقوها بعثوا لي. ونبداو على بركة الله ال vlog تاع الخطوبة البنات اللي راكم تسناو فيه. هاد la vidéo فيها كامل تجهيزات والخطبه، واش حطينا، واش ما حطيناش، واش جابونا، واش ما جابوناش، هكذا تعرفوا كامل التفاصيل تاع الخطبه. واللي راهي حابة تعرف الخطبة تاع من، تبعت لي message في الانستغرام ونجاوبها normal. Juste هنا في اليوتيوب البنات ما حبيتش نلونسيها ونديرها عنوان. L'essentiel قلت لكم بلي الخطبة ماشي تاعي باش يكون على بالكم، واللي حبت تعرف الخطبة تاع من نقولها نجاوبها عادي جدا. هنا كنا رحنا للجرف مع ماما خواتاتي، حوسنا على les fleurs هادوك تاع ال décoration باش نحطوهم في القهوه. هاي ليك l'idée à peu près باش تبعوها البنات اذا عجبتكم. Sinon حنا جاتنا بزاف شابه، يعني جات اكثر من شابه على la photo، على حساب service تاعكم، على حساب les fleurs اللي تخيروهم. Idée بزاف شابه، وبالطبع كي تحطيها classe. Après انتقلنا لل centre commercial تاع باب زوار. على بالكم بلي الجرف وباب زوار ماشي بعد على بعضهم، في زوج في باب زوار. حوسنا شوية على حوايج، قهوينا، surtout القهوه. انا وقت القهوة ما تراطيوهوليش. دينا les crêpes، وصراحة هادو دايما ناكلو عندهم، نعماو هادوك les crêpes، ما جاو يتقطعوا. مت بالضحك انا وشوشيتا، والله غير الضحك اللي ضحكتو هنا ما ضحكتوش في حياتي، نبكو بالدموع من الضحك. وجات الخطبة تجري البنات. هنا الصباح نضنا، رفدنا رواحنا حنا البنات، ماما اللي كانت تسوق، رحنا الحفافة، درنا شعرنا، وجدنا رواحنا، وعاودنا ولينا للدار. لقيناهم جابوا لنا العشاء. هاد العشاء كوموندينا، كنا ملمومين كامل، خالاتي، بنات خالاتي et tout، وقلنا مول الخطبة وحده ما تدخل كوزينه، نستغلوا قعدتنا، نضحكوا، نقصروا هكا باش وحده ما تكون occupée. درنا عشاء خفيف كيما راكم تشوفوا بيناتنا، طيبت هنا ام تميم، وبعد نحط لكم l'adresse تاعها غير تحت la vidéo يا البنات. ماكلتها بنه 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 ما شاء الله، والنقا وهذيك ال présentation، يعني ما عندكم ما تقولوا. اذا عندكم عشاء ولا خطبه ولا فاتحة ننصحكم ديروه عندها. طيبتنا الشربه متجمره، الله الله، تاع العراس، بزاف بنينه هذيك الشربه كيما راكم تشوفوا، présentable والله يبارك. داتنا quantité كبيرة وكنا غير شويه، يعني غير حنا كفاتنا وقعدت وزدنا سخناها غد من داك. يعني ما شاء الله. والزيتون تاع البنات شحال بنين، جايب la crème fraîche، بنه بنه بنه، jamais ذقت زيتون بنين هكذا. والحميس البنات حبيتكم تدو l'idée تاعها parce que بزاف présentable، داتو هكا في des verrines تاع بلاستيك forme cœur، ودارت معاه هذاك نقولوا له حنا خبز فطير، ولا تقدروا تقولوا له كسره. يعني l'idée بزاف هايلة، ودارت لنا الكسرة بنه. راني نقول لكم كثرت لكم من بنه، بصح الصح ماكلتها بنينه. والزيتون فيه لداخل des boulettes d'escalope، وزادتنا هاد les cuisses de poulet اللي بزاف شابين، وحطتهم وحدهم باش نسقو بالطبع. وهنا كنا لحقنا المكان الخطوبة البنات، كنا نحطو في les tartes aux fruits كما راكم تشوفوا بزاف شابين. وشنو فستوهم هادوك les cartes visite، de préférence البنات اللي يخدموا الكاطو ما ديروش les cartes visite في les commandes تاع الناس، ديروهم في حوانتكم، ديروهم على باش. Mais كي تكوموندي عليك عروسه ما ديرلهاش les cartes visite parce que داونا وقت وحنا نحو فيها. استفنا كلش vraiment، كنا نديرو في اللمسات الاخيرة، ودوك نصور لكم كامل ب les détails واش درنا. كيما هادو les salés اللي كانوا بزاف بنان وبزاف شابين كما راكم تشوفوا. اللي خدمتنا les tartes هي اللي داتنا les salés. étalé. بلا ما ننسى لي دارت لنا الكاطو البنات، الكاطو تاعها بزاف بنين يذوب في الفم، surtout هذوك اللي راكم شفتوهم الخوخات بزاف شابين تقول تاع الصح، وبزاف بنان، و même الريحة ريحه الخوخ يعني ما شاء الله اتقان في الخدمة. وكي تكون عندكم مناسبة ما تنسوش تاكلوا البنات. انا خالتي دارت لنا طعيمه الله الله بزاف بنينه، رفدنا بها قلبنا باش هكذاك نكملوا la journée en forme. وكيما شفتوا درنا المحنشه ودرنا البقلاوه اللي بزاف شابين كامل. شوفوا الكاطو كامل يعني l'oriental كومونديناه على وحده، دارت لنا كلش بالطبع. شوفوا لاتاي درنا معاه المعسل المكسرات، jus درنا معاه les salés و les tartes، وزدنا les éclairs اللي شاتهم خالتي يعطيها الصحة بزاف بنات. والقهوة درنا معاها les gâteaux oriental اللي قعدوا الحنيونات وهذوك les fruits et tout. وجابوا la pièce montée العروسة، جابوا لها البقلاوه، جابوا لها des cadeaux. ما حبيتش نصور كامل les cadeaux mais صورت لكم شوية وهي تفتح العروسة هكذا تدو une idée. وسبحان الله جابوا لها ال parfum préféré تاعها Guerlain، هذا تموت عليه هي. وجابوا لها coffret بزاف شباب، على بالي تعرفوا هذا ال coffret فيه du make-up، فيه skin care، فيه كلش يعني بزاف présentable يعطيهم الصحة. bien sûr الورد والخاتم اللي كان في يدها، وجابوا لها des cadeaux اخرين اللي ما صورتهمش. ومن بعد راحوا مالين العريس البنات، وقعدنا غير حنا في حنا وبدينا نحطوا في هذاك العشاء اللي صورته لكم الصباح. شوفوا لي هذوك les boulettes escalope شحال شابين، والحميس والشربه، حطينا كلش بالطبع والشان يعني حمرت لنا وجهنا يعطيها صحة. ونسيت ما صورت لكمش البوراك اللي بعثته لنا خضر ماشي مقلي، وحنا في الليل قليناه. تحبوا هي تقليه لكم ولا نتوما تقلوه؟ حنا حبينا حنا نقلوه باش تقعد هذيك القرمشه البنات، parce que كي يقعد من الصباح لليل على بالكم باللي يولي شغل طري، يولي ماشي بنين. alors قلينا حنا وحدنا. وهكذا كانت خطبتنا البنات. ان شاء الله يكونوا عجبوكم التجهيزات، وان شاء الله يكون عجبكم الحال وديتو des idées، parce que على بالي تسحقوهم هاد les vidéos، سما حبيت نشاركهم معكم. ومن بعد دخلنا لدار البنات، جبت بيجامتي، نحيت حوايجي خبيتهم بالطبع والشان باش ما يفسدوليش، parce que هذيك la robe vraiment شابه وحبيت نخبيها même ال trousseau. ودرت la routine تاعي البنات. la dernière fois كي وريت لكم هاد السيروم بزاف اللي سقساوني عليه البنات. هذا sérum Sorilla عندي عامين هكاك وانا n'utiliser فيه، à chaque fois نشكرو، à chaque fois نجبدو، يعني ماشي pub. La marque Sorilla عندها سيروم تاع الليل وتاع النهاريه البنات، كي نقول لكم معجزه معجزه. Par exemple تنوض لي حبه اليوم في الليل نديرو، غد من داك يصبح وجهي صافي، يعني réagit لكم يعطيكم النتيجة تمتم. انا في la peau تاعي في نهار تخرج لي نتيجة، يعني نديرو من يصفي لي وجهي، من ينحي لكم الحب، ينحي لكم les cicatrices، ينحي لكم دسا، ينحي لكم les taches هذوك تاع الشمس، ينحي لكم كامل عيوب البشرة. تاع النهار يرطب لكم la peau تاعكم super bien، parce que فيه l'acide hyaluronique، فيه الكولاجين، وديروه منا يرطب لكم la peau تاعكم منا. وتاع الليل اللي انا نموت عليه جايب ال vitamine C البنات، ينحيكم les cicatrices هذوك الحب، ينحي لكم كاع les défauts لي في la peau تاعكم، parce que يخدم لكم مليح في الليل وفيه ال vitamine C. La peau تاعكم تبياض، يعني هادوك les taches et tout كامل يروحوا يوحد لكم اللون بزاف هايل، وريحته تهبل تهبل. يعني العرايس اللي راهم intéressés باش يصفوا الوجه تاعهم ويوجدوه لعرسهم ولا خطبتهم ولا المهيبه، دوكا جاي العيد يدوكم ناس et tout، باش تصفي وجهك vraiment ننصحك بهاد les sérums تاع Sorilla وما تندموش عليهم البنات، ويعطوكم نتيجة تمتم. يعني la peau تاعكم تمتم تتسقم، ما تسحقي لا les produits هذوك الغاليين لا والو، وراهو promotion. بلاصة ما تدي واحد ب 360 الف يعطوهم لك في زوج تاع نهار وتاع الليل. رابط الطلب راح نخليه لكم تحت الفيديو في صندوق الوصف ولا في التعليق الاول، سما profitez من هذا ال code promo. لحقنا نهاية الفيديو البنات، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع الخطبة ويعجبكم les idées اللي عطيتهم لكم. خلوا لي تعليق رايكم في فيديو، وجيت حنقول لكم فيديو جاي راح يكون يهبل يهبل مع خياتي وبنت خالتي كيما شفتوا. ما تنساوش تشعلوا زر الجرس باش يلحقكم اي جديد، وتابونيو la chaîne YouTube تاعنا. سلام.